السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور محمد صلاح سليم، المصححاتي من لشبونة البرتغال. واليومين دول طبعا الكلام كتير عن فيروس ماربورغ. وعايزين نقول يعني دايما الناس، يعني يا جماعة احنا اللي بيثير الفزع في الناس ده من الحاجات الحرام. يعني انت تثير الفزع في الناس، انت ما عندكش المعلومة، ده بيبقى يعني ده ذنوب في الدنيا وفي الآخرة. بلاش يعني انا بتكلم على مستوى، مش بس على مستوى الاطباء، لكن بتكلم على حتى اي انسان طالما ما عندوش المعلومه الكافيه بلاش يثير الذعر في الناس. طبعا فيروس ماربورغ فيروس بنسميه من الحمى النسفيه، فيروس من فصيله الحمى النسفيه، صعب الانتقال. يعني مش يعني في بعض الروايات بنقولها سريعه الانتشار، هو مش سريع الانتشار. وطبعا بيجي من الملامسه المباشره للمريض او افرازات المريض، او بيجي من الاتصال الجنسي. وزاره الصحه المصريه اعلنت ان مفيش حالات، فليه نثير الذعر؟ وليه نقول ان وباء جاي؟ وليه نقول انه هنقفل زي كورونا؟ خلينا يا جماعه يعني نسمع المعلومات بشكل دقيق من ناس متخصصين. ما نثيرش الذعر ولا تعمل شير لحاجه انت مش متاكد منها، لان انت هتاخد زي ما انت لو عملت حاجه كويسه بتاخد ثوابها، هتاخد ذنبها طالما انت مش عارف. يبقى ما نثيرش الذعر بالناس على الفاضي، وربنا يسترها علينا وعلى مصر كلها.